عندي ولد، الحقيقة انا اعرفه، ولد فقير. هذا الولد مو من هذا النوع، فقير مسكين، حتى اهل ناس فقراء، بس هو مرتب نفسه ويشتغل. هسه ما صار له هاي العيد وقبل العيد اشتغل المسرحية، مسرح النجاح خطير. يوم اختفى لقوا جثة مشمور. هذا كرار، شوفوا هذا شنو هذا الولد اللي مسويه شنو مثلا، بس خلنا نفتهم. هذا خلوا بعدين مرتب، ما عنده هذا هاي النماذج ما تفجر، هاي النماذج ما تقتل، هاي النماذج ما تبوق. خلوا احنا الان في بلد حرية وديمقراطيه، طنيا تون دوفري. في بلد حرية وديمقراطيه، وكل واحد له حريته وديمقراطيته، الاديان كل واحد دينه، او اللي يريد يعبد خليه يعبد، الانسان ايش يلبس خليه يلبس، ايش ياكل خليه ياكل. هاي من اريد احكي عليه اني، انت احكي عليه، هو هالشكل لبسه، هو ستايله هالشكل، ويعجب يطلع هالشكل، انت تحكي عليه او تسبه او تعيب عليه او كذا، هذا هو هالشكل، هذا هو الشكل. انا اليوم شماغي وعقالي، باكر اطلع لي modern، يعني ما ترحمون العالم. هسه شنو هذا ذنبه ينقتل؟ هذا شنو ذنبه ينقتل وينذب بالزباله؟ هو هذا الذنب اللي مسويه شنو؟ اصلا فقير، صوته ما سمعه، بالمسرح عنده اعمال يعني بسيطة، يعني خطيه خطيه خطيه، هذا خطيه. هسه هم يطلع لي واحد ويقول لي شنو هذا؟ هذا بشر، انسان عراقي، ابن وطنكم، يعني خلي يلبسون، شو يلبسون خلي يلبسون، شو يسوون خلي يسوون باشكالهم، بس ما دام ما مأذين احد، ما دام ما غاثين احد، يعني ما دام ما مدمرين، شو علينا بيهم؟ لا شو علينا بيهم؟ كل واحد تصرفاته هو يتحاسب عليها. احنا مو نصير اله للاخرين، احنا عندنا اصحاب القرار، احنا القصاص، اقتل فلان اقتل فلان اقتل فلان، ماكو شي منطق، ما ولا صايرة بتاريخ العالم كله، ما معقولة. شنو ذنبه المسكين هذا؟ شنو ما عنده اهل، ما عنده ام الان، ما عنده اب، ما عنده اصدقاء خطيه، ما شفنا من عنده فد يوم اذيه للاخرين. شنو؟ خلي شعره طويل، خلي يلبس هالشكل. اثر بيك ان يلبس هالشكل؟ اقل شيء هذا لا يستغيب، لا يبوق، لا عنده حرمنه، هذا اقل شيء. ما تروحون للي يبوقون، اللي باقوا العراق بمليارات اخذوها وطلعوا برا ويتهجمون على العراق. ما تروحون على الناس اليوم يومية بالقنوات الفضائية تحكي على المراجع وتتهجم، وهاي ما تروحون تسوي لهم شيء، ما تحاكونهم، تروحون على هذا الفقير، هذا المسكين. لا حول ولا قوة إلا بالله.